une nouvelle réorganisation sur le plan réglementaire et une nouvelle couverture pour اختراقات نتاع الشفرة نتاع لو شيفر. سي كوا لو شيفر؟ نفهمكم رب لو شيفر ماشي نخدموها لي زالمون في لا دوزيام غير مونديال اسمها انيغما. هي اد محوه تاع الشيفر. الدرك الماشينا تعتبر سكري ديفونس، تشوفها بصح ما تقربهاش. لا ماشين انيغما سيرتان تريك دو انيغما بانو اون 87 ولا 88 ولا 90 فتحوهم، لو راس مازالو ما فتحوش. حنا دزاير ايزون بينيتري لو شيفر تاعنا. شكون باع؟ سي اون كور دونكيت وطاروا فيها رسان نورمالمون. ميتنون لا بينيتراسيون دو شيفر تاع دزاير، يعني اختراق شفره في دزاير، هو يعتبر اختراق شفره للمنظومه الدفاعيه تاعنا، لان المنظومه الدفاعيه تاعنا ما زالت مرتبطه بالسوفيات. صافي دير نوعا ما اختراق في حاله اون كولابوراسيون بور لا ميزا فو دي سيستيم دو ديفونس انتي ايريان نتاعنا، اختراق الشفره نتاع رواسه. رانا هنا، رانا هنا باش نقول لكم ما عندناش رجاله دمغه كيما نقول انا كلاش وستيلو. عندنا الجزائر ما عقرتش، لا بروف رانا قدامكم وحنا قد هك امام كفاءات اخرين مازالت متواجده في الوطن. قلنا لكم من قبل الاقدام البيضاء ما يحشيوهناش، الاستعمار ما يحشيوهناش، وما نحشمو قدام اي دوله في المجالات هذه. الله غالب دارونا كيما يديروا التطور الفحل والحديد قياس. حنا ماناش جماعه احرارونا هم خرجوا في ورقلة مساكن، لا احنا جماعة بنيان مشروع حقيقي بوكلية ومدفع باش نحمو الجزائر وباش نوقفو الجزائر، وقادرين نحميو الجزائر ونحاربو على الجزائر ونوقفو الجزائر ونخلقو الكفاءات نيسيسار والمناخ نيسيسار بور نو زامبوزي. الناس اللي خايفين من لي ديفولغاسيون اللي لحقوا المروك، راني نقول لكم حاجة، إيزون ديكريبتي لو شيفر بيان سور، درك عندهم لي بوزيسيون تاعنا دي زونيتي ميليتار اي لي موفمون تاكتيك. سي نورمال حسب القيادات اللي عندنا في البلاد، كنا ديجا نتسناو في هذا النوع من الاختراقات. انا ما نهضركمش هضره الداند الاخرين باش نتفاهموا، ما دخلوني في حتى خزعبلات، راني نشوف سيرتان كومونتير. ما تحكيو لي لا واش قال بيبي طولا واش قال زبنطي طولا، ça ça m'intéresse pas. Moi je vous parle maintenant technique. Le sujet تاع اليوم c'est Pegasus. Est-ce que c'est une menace réelle? Réellement non. Derrière Pegasus oui. Oui. C'est très grave. C'est pourquoi Drina pour créer un gouvernement d'union nationale pour sauver l'Algérie. Parce qu'à la bana كنت كمل هكذا ربي ان شاء الله رايحين لا ديفيزيون وفوضى عارمه. C'est tout. Barque. Donc les systèmes hadou, et vous allez voir, la France officielle ne va pas déposer plainte contre NSO. واحد ما يديبوزي بلانت بصح سافا سيرفير دو موان دو بريسيون. بيان سور. ميميسيس. عند روحو الدنيا سهلة. ميميسيس. تي تخي لوان. تخي تخي لوان. افيك طون بتي بيي بور كومبروندر لو موند دي لونسينيمون تاع صح. T'as besoin d'une Algérie comme alliée pour te protéger de ta bête. Mais chez l'Algérie de Chengriha, bien sûr, je parle de la vraie. De la vraie, qui a la maîtrise. Je vais voir les points d'autres. Et l'information a dit qu'il y a Pegasus, le boss de l'Maghrebi, « Ya Rabbak Marroki, je vais te dire ici, dis à Babak, mais qu'est-ce que tu fous là ?» مي كيس تو فوالا عاش الملك، روح خذ الملك زوج به كجوني فوتر بيك بالملك تاعك انايا. مو جو باز لالجيري ماروكا مي كيس كيفوت لا. كواكو الشعب المروكي نحبو مي ميميسيس عربي داير.
نحب غير الامازيغ انا. بون maintenant la question qui السؤال الذي يطرح لما تخرج فضيحه اي كيما الطابله تاع البيار احنا ما نحوسوش على دوك لي بول اللي راحوا يتجاراو نحوسوا على لابول بلونش لابول بلونش اللي فجرت الفضيحه هذه واش كان الهدف من وراها تو سامبلوم دونك il faut voir ce qui se passe ونقول له ميميسيس تداعيات الدبلوماسية تاع لا ديكلاراسيون تاعك كونسيرنون جزء لا يتجزأ من الأمة النوميدية لأنه كون نقولوا الجيري قبل التقسيم لكن النوميديا ماشي قبل التقسيم النوميديا وحدة موحدة احشم شوية نو سا ديبون على هنا احشم على واه نهار نكون راجل مك قول لي احشم وحدة موحدة النوميديا ما تنقسمش جو فيتو دير اون شوز بلا ديكلاراسيون تاعك قست اسبانيا وقست فرنسا وقست بلجيكا وقست لوروب كامله قست الناس اللي قاعدين يوكلوا فيك الخبز كون غدوه يغلقوا على ربك لي زيكسبورطاسيون اغريكول نتاعك المراركه ياكلوك الشعب المغربي يطلع لك القصر يديرك انت فيون داشي اي سافا فيان دونك حاجه اخرى ماذا بيا نحدد الشعب المغربي شعب امازيغي خو الشعب الجزائري خو التونسي خو الليبي خو النيجيري خو المالي ما تكسروش رسانكم لكن الطحين نتاع لي بوليتيك هادو دو ميرد تاع طروا فرانسيسو اللي يخونوا اي مبدا غير باش يكملوا في الحكم كما قلت هنا جي نوتي بوفر تيير موند فوالا يجو لو رولي تو سامبلومون باه يتمسح فيه الرشم غدوا On protège tous les équipements بحكاية كيما Pegasus. Tout simplement بحكاية كيما Pegasus, on peut tout protéger. قال آه l'information خرجت آه باقي la Pegasus يعس فيكم. لا لا, il y a plus puissant que Pegasus, beaucoup plus puissant. Donc on est dans le marché de l'information. Et ce qui est important aussi, لازم الشعب يفهم حاجة. تلميذ, تلميذ باللغة العربية الفصحى, يعني لم المعلومات. La collecte d'informations ne sert à rien. Le traitement de l'information, c'est là où il sort le faïda. C'est là. Qui m'a dit, il y a un moteur qui a le pétrole. Il faut une raffinerie pour sortir le gasoil, l'essence, le kérosène. Le polypropylène, il y a 3600 dérivés. Donc le pétrole وحده qui sort, tu peux le charbon, tu peux dire به السحور ou la تشعل به النار, pas plus, maximum. Si tu n'as pas les centrales de traitement du pétrole, les raffineries minimum, par rapport aux données, c'est la même chose. المعلومات كنز بصح il faut les traiter. كيما الذهب لازمك تكون اندياني ولا كحلوش قديم باه تلبسو كعابر كعابر. الذهب pour prendre de la valeur Il faut qu'il soit façonné. Voilà. Donc, au moins, je dis ma je ne suis pas beaucoup. Bien sûr, les dames du Jazair, les dames, ils ont fait des choses qui sont très importantes parce qu'ils ont fait des choses qui sont très importantes. Donc, ils ont fait des choses qui sont très De toute façon, c'est grave. Sophie Anlou, non, non, c'est pas vraiment grave. Non, non. C'est vraiment grave qu'on m'aille à Benahaj ou qu'on a dit ça. Il n'y a pas que Pegasus. Quel Massaïb Khren qui a le Trump Pegasus? Massaïb Khren.
لو بروبليم سي با لي تريك كون بو فوندر. حنا با اندستري, حنا بيغازوس كيفاش كان يخوف الجزائر. كون عندنا اون اندستري ديناميك دي زونتربريز كي كري دي كي بروفات يعني يسجلوا اختراعات وكذا. واش عندنا حنا؟ عندنا رويبه تخدم الجو, الحليب حاصلين في دين باباه الكلب, الماء حاصلين فيه. بيغازوس ما يقلقناش. واش بيغازوس يسمع جنرال يعيط لصاحبته نتلاقاو العشيه؟ واش كاين فارتي لي كونري؟